السلام عليكم ومرحبا بكم في القناه ديالي عالم اكرام للطبخ والحلويات. اليوم فيديو جديد على القناه واللي غادي نحضروا فيه واحد الكلاص بريستيج وبدون تكلفه. يعني هذا الكلاص هذا ما غادي نحتاجوا فيه لا نوغا ولا فلون ولا اي مكونات اللي غادي تكلفنا. بالنسبه للمكونات او المقادير كنحتاجوا علبه من الكريم شونتيي اللي من وزن 100 غرام اولا اللي كنحضروها في نصف لتر ديال الحليب. انا استعملت هذه. عندي نصف لتر من الحليب البارد اللي يكون بارد من قبل مزيان باش ما يعذبناش من يطلع لنا الشونتيي. كنحتاجوا واحد 2 معالق ديال بودره الحليب المجفف، يعني هنا الحليب المجفف. وكيبقى اختياري، نقدروا نديروه كما نقدروا نستغناو عليه. بالنسبه اللي كيعجبوا نكهه الكوك يقدر يعوضوا بالكوك محمر ومطحون من قبل حتى هو كيعطي مذاق لذيذ بزاف. اللي عنده الوقت عاوتاني يقدر يحمر هاد النيدو هذا، عاود لا تحمر كيعطي مذاق رائع في الكلاص. بالنسبه للنكهه انا غادي نكه الكلاص ديالي بجوج ديال النكهات. عندي هنايا يوغورت ديال شوكولا وعندي واحد بنكهه ديال الكراميل. هادو من وزن 85 غرام، يعني مجموع ديالهم 170 غرام بجوج. بالنسبه للنكهه نتوما كتقدروا تتحكموا فيها، انا بالنسبه ليا غادي نستعمل هاد النكهات هادو. دابا غادي ندوزو للطريقه ديال التحضير. فبالنسبه للطريقه غادي ندوز اولا نخدم البودره ديال الشونتي ديالي مع الحليب. القاعده ديال الحليب كيف كندير دائما واللي كيعودتكم عليها في لي كلاص ديالي اولا ملي كنبغي نطلع الشونتي ديالي ما نديرش الخليط كله باش تصدق ليا الشونتي وتطلع ناجحه. غادي ندير غادي ندير العلبه ديال الشونتي وغادي ندير نصف الكميه ديال الحليب اولا كاس ديال الحليب. نطلع داك الكاس الحليب مع الشونتي وعاد ندوزو من بعد نديرو بقيه ديال الحليب مع بودره الحليب المجفف، ولا تقدروا ديروا البودره ديال الحليب من المرحله الاولى. دابا البنات كما كتشوفوا من بعد ما درت البودره ديال الشونتي ديالي هذا هو القياس اللي غادي ندير ديال الحليب. فوالا يعني شفتوا، يعني اكثر من اقل من النصف، يعني غير مجرد كاس. غادي نطلعها مزيان بهذا الكاس هذا، عاد ندوزو من بعد نكملوا بقيه ديال الحليب. كما كتشوفوا من بعد ما طلعتش ليا الشونتي ديالي تماما، نتوما كما كتشوفوا القوام ديالها كتطلع تماما. اش غادي ندوز ندير دابا؟ غادي ندوز نخففها بهذا الحليب هذا. غادي ندير نص الكميه ونطرب ونزيد نخفق الكميه اللي بقات. وفي هذه المرحله هذه كندير ديك البودره ديال الحليب المجفف. غندوز نخدمو عاوتاني ونبقى كل مره ندير الحليب ديالي وندوزو في باقي الطريقه. بنات كما كتشوفوا من بعد ما طلعت ليا الشونتي ديالي ها هي، يعني كنخليها بحال لاموس، يعني بنصف لتر ديال الحليب طلعت لينا. غادي ندوز شنو غادي ندير دابا؟ غادي نقسم الخليط ديالي ولكن نخلي ما نقسمش في النصف. يعني هنايا غناخذ واحد السلافه وغادي ندير فيها هاد الكميه هادي من الخليط كما كتشوفوا. دابا هاد الكميه هادي اللي قليله غادي ندير فيها فلون او عفوا دسار ديال الشوكولا، وهذه اللي عندي كثيره غادي ندير فيها دسار ديال الكراميل. بالنسبه لهنا الا بغيتو يجيكم اللون غامق تقدروا تزيدوا واحد المعلقه ديال الكاكاو المر. هذه بالنسبه هذه كنخليوها بيضه باش كيجينا الكلاص ديالنا في اللون ديالنا، يعني هذا اللون هذا. اما بالنسبه لهذه فنقدروا ولا بغيتو تقلبوا تقلبوا الطريقه تقدروا تقلبوها، تقدروا تكثروا من الشوكولا وديروا الكراميل قل. دابا غادي ندوز ندير الدسار ديال الشوكولا ديالي كما كتشوفوا، نديرو ونخلطو. فوالا وكما قلت لكم اللي بغى يغمق اللون راه يقدر يغمقو. انا بارك عليا غير هذا اللون هذا راه مزيان. هذا غادي ندوز ندير ليه
ديسير ديال الكراميل ونتلاقاو من بعد. البنات ديال الكراميل من بعد ما درت ليه داك دانون ديال الكراميل راه كيجي اللون ما باينش نهائيا. وهذا ديال الشوكولا انا بان ليا اللون مفتوح، يعني غادي نزيد واحد المعلقه ديال البودره ديال سحوق الكاكاو المر. كتشوف كنحركو وكيتحرك بسهوله، وحتى المذاق كيجي مهرس من ديك الحلاوه. ملاحظه البنات انا راني ما درتش السكر، علاش؟ لان البودره اصلا حلوه والدساغ اللي درنا حلو فما نحتاجوش نهائيا. راه كيجي فعلا لذيذ البنات، بزاف لذيذ. فوالا البنات دابا من بعد ما غلقت اللون لهاد الكريمه غادي ندوزو للمونتاج ديال الكاطو ديالنا. بالنسبه لهاد لو كاطو كلاصي اولا لا كلاص ديالنا غادي نديرو في هاد المول هذا اللي كيتحل كما كتشوفوا. انا هنايا غلفتو من قبل بالسلوفان، علاش؟ لانني مني نقلبو يقدر يتحيد ليا بسهوله وما تعذبش معاه. اللي ما عندوش السلوفان يقدر يدير غير بلاستيكه عاديه كما كتشوفوا. السلوفان راه كتبقى مسطحه وما كيجيش نهائيا فيه شي تكماش ولا شي حاجه. كيفاش الطريقه؟ مني ندير السلوفان ديالي ونسد نخلي شويه خارج ونبقى نجبد هكا. ملي كنجبدوه فراه كيبقى هكا بغيون وما باينش نهائيا اننا درنا السلوفان. دابا بالنسبه للطريقه غادي ندوز نخوي شويه ديال الكريمه، فوالا كما كتشوفوا نخوي شويه ديال الكريمه ديال هادي. اللي بغى يدير شي حاجه كروكونط يديرها بحال حبيبات الشوكولا اولا. وغادي ندوز نخوي دابا هذاك ديال الشوكولا كما كتشوفوا كنديرو. كيجي لذيذ بزاف. غير هذا ديال الشوكولا الريحه ديالو يعني الا بغينا نديروهم غير في دي بواط وما نقدموهمش هكا نقدروا نديروه غير في دي بواط. فوالا كما كتشوفوا انا غادي ندوز نكمل هذا نسرحو بحال هكا كتشوفوا. ونحاول انني ما نخرجوش من الجناب، نحاولوا ما نخرجوش كما كتشوفوا. دابا غادي ندوز نكمل كميه ديال هذا ديال الكراميل. كان عندي بوش باش ندير من الفوق، نقدر ندير بوش، سينو نقدر نكمل غير بيدي كما كتشوفوا هكا. بهذه هي الطريقه. بالنسبه للوجه يعني واخا يجي ما مقادش راه كنقدروا نزينوا من الفوق بخطوط من نفس الياغورت اللي درنا. فوالا هذا هو لو غاتو كلاصي ديالنا. بغينا نديرو السطح رخامي نقدروا نديروه، بغينا نخليوه هكا نديروه يعني. وغادي ندير واحد بهذه الطريقه هذه. دابا غادي ندوز نسرح ليه الوجه ديالو. ما بغاش يتسرح لينا الوجه عادي يعني، لاننا حنا نقدروا نقلبوه على الجهه الاخرى في التقديم. كان هذا هو الكلاص ديالنا. دابا غادي ندوز نخليه يبرد في الفريغو المده اللي على حساب كل كونجيلاتور وشحال كيبرد. بالنسبه لي انا غادي نخلي الكلاص ديالي ما بين 4 حتى 6 ديال السوايع. انا درتو في الصباح يعني في العشيه نقدر نقدمو. نغطيه بالسلوفان باش ما يشرب لياش الثلاجه ونديرو يبرد ومن بعد نتلاقاو في الشكل النهائي. هذا البنات هو الشكل النهائي ديال الكاطو كلاصي ديالنا اولا الكلاص ديالنا. كيجي فعلا رائع. انا درت له من الفوق داك الياغورت ديال الشوكولا وياغورت ديال الكراميل كرابيل بانه مصاوب بهاد النكهات هادو، وزينته هنايا بالكريات اولا الكويرات ديال الكورن فليكس.
يعني تزيين بسيط. وكما كتشوفوا ها كيفاش كيجيو الطبقات، كيجي فعلا لذيذ بزاف، وراه ما كيجيش قاصح، كيجي فعلا زوين. انا غادي نقطع لكم واحد الطريف باش تشوفوا كيفاش كيجينا من الداخل ديالو. مازال انا راه ما خليتوش يبرد بزاف، يعني نتوما لا بغيتو تخليوه خليوه يبرد. كما كتشوفوا هذا هو الشكل ديال الكلاص ديالنا. كنتمنى الى عجباتكم الوصفه ديروا ليا جيم وابوني اللي مازال ما تابوناش في القناه، وبارطاجيو الوصفه. وشكرا، ونتلاقاو في وصفه اخرى ان شاء الله.